لو عايز تصلح عربيتك بنفسك وتاخد خبرة وتوفر وقت وفلوس، لو عايز تودي عربيتك لورشة أو مركز صيانة وتعرف طريقة الإصلاح والخطوات، تابع معايا. السلام عليكم. هتكلم في الفيديو على أسباب عدم دوران أو عدم تشغيل محرك السيارة، وذلك في حالة إن البطارية سليمة ومشحونة، وكمان المارش أو بنسميه السلف سليم ويعمل بكفاءة، ومع ذلك السيارة لا تعمل. والمشكلة دي بيكون ليها أسباب كتير، وهتكلم في الفيديو على أهم 4 أسباب واللي ممكن تكشف عليهم بنفسك وبكل سهولة ومن غير أجهزة. السبب الأول تلف ترمبة البنزين، وهنقوم بتشغيل السيارة وهنشوف العطل وطريقة الإصلاح. وزي ما احنا شايفين السيارة لا تعمل، وأول حاجة هعملها هتأكد من وجود بنزين في السيارة، وهنشوف المؤشر أو لمبة البنزين وهنلاحظ إن السيارة فيها بنزين. تاني خطوة هنكشف على ترمبة البنزين واللي مكانها أسفل الكرسي الخلفي للسيارة، وبيوجد أسفل الكرسي عدد 2 كليبس، هنضغط عليهم وهنقوم بفك الكرسي. وزي ما احنا شايفين ده مكان ترمبة البنزين، وبتكون بداخل تانك البنزين، وده شكل الترمبة. وهنقوم باختبار ترمبة البنزين علشان نعرف هل هي سليمة أم تلفة، وهنفك خرطوم البنزين اللي رايح للموتور للرشاشات، وهنلاحظ خروج بنزين متخزن بداخل الخراطيم، وده شيء طبيعي. وبعد كده هنجيب خرطوم وزجاجة فاضية وهنوصلها بترمبة البنزين، وهنقوم بتشغيل السيارة. ولو ترمبة البنزين سليمة هتعمل صوت زنة خفيفة وهتسحب بنزين من التانك، وهنشوف مع بعض. وزي ما احنا شايفين عدم سماع صوت للترمبة وعدم خروج بنزين من التانك، وده معناه ان ترمبة البنزين تلفة. اما في حالة ان ترمبة البنزين سليمة هنعيد نفس التجربة علشان نشوف مع بعض الفرق بين الترمبة السليمة والترمبة التلفة، وهنقوم بتشغيل السيارة. وزي ما احنا شايفين سماع صوت زنة مع خروج البنزين من التانك، وده معناه ان الترمبة سليمة. اما السبب التاني من اسباب عدم دورة السيارة هو تلف فيوز ترمبة البنزين، واللي بتسبب انقطاع في الكهرباء عن ترمبة البنزين، وبالتالي توقف ترمبة البنزين عن العمل وعدم وصول البنزين الى المحرك. اما مكان فيوز ترمبة البنزين فبيوجد في الامام بداخل علبة الفيوزات بجانب البطارية. وللتأكد هل الفيوز سليم أم تالف هنقوم بفك الفيوز وتبديله بفيوز آخر نفس الأمبير، وليكن مثلا فيوز المراوح أو فيوز الكلاكس، وهنقوم بتركيب الفيوز وتشغيل السيارة. وهنلاحظ إن السيارة تعمل، وبكده هنقوم بشراء فيوز جديد بدل الفيوز التالف. ونروح للسبب الثالث وهو تلف حساس الكرنك، واللي وظيفته بيحسب سرعة دوران ترس الكرنك، وبيرسل إشارات لكمبيوتر السيارة لتحديد الوقت المثالي لضخ البنزين داخل محرك السيارة وتحديد توقيت إطلاق شرارة البوجيهات. وبيوجد الحساس في الأسفل بين الموتور والجير. ولو حابب تعرف طريقة فك الحساس القديم وتركيب حساس جديد هتلاقي الرابط أعلى الشاشة وفي الأسفل في صندوق الوصف. وهنعمل تجربة علشان نشوف تأثير حساس الكرنك على عمل السيارة، وهنقوم بتشغيل السيارة وبعد كده هنفصل الحساس.
وبعد تشغيل السيارة هنقوم بفك حساس الكرنك ونشوف تأثيره على عمل السيارة. وهنلاحظ إن السيارة توقفت عن العمل، وبعد كده هنحاول نشغل السيارة والحساس مفكوك. وهنلاحظ إن السيارة لا تعمل، وبعدين هنقوم بتركيب الحساس ونجرب تشغيل السيارة. وزي ما احنا شايفين ان السيارة تعمل، وده معناه ان في حالة تلف الحساس او فصل الحساس ان السيارة لن تعمل. اما السبب الرابع وهو خاص بتعشيق عصا الجير في السيارات الاوتوماتيك، لان الوضع الطبيعي عند تشغيل السيارة الاوتوماتيك ان تكون عصا الجير على وضعية البارك ورمزها B. اما لو كان عصا الجير على وضعية الدرايف ورمزها D أو وضعية الريفيرس ورمزها الR فإن السيارة لن تعمل. وهنعمل تجربة وهنشوف مع بعض. وهنحط عصا الجير على D وهنشغل السيارة. وهنلاحظ إن السيارة لا تعمل. وبعد كده هنحط عصا الجير على الR وهنشغل السيارة. وهنلاحظ إن السيارة لا تعمل. أما الطريقة الصحيحة فهي وضع السيارة على البي وتشغيل السيارة.